مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم الفيديو راح يكون شي مميز. راح اعمل لكم معمول سادة ومعمول بالتمر، محشي بالتمر. فخليكم معي لنشوف كيف راح نحضر سوا. يلا. اول شي راح نحتاج 3 كيلو من الطحين، وكل كيلو طحين بياخد ربع كيلو سمنة نباتية أو حيوانية، فيكن حسب الذوق كيف ما بدكن فيكن تستخدموا، وربع كيلو زبدة. هيك بتصير طرية وهشة وكتير طيبة. جربوها واعطوني رأيكم. فهلأ راح ننخلهم بالمنخلة 3 كيلو. خلص كلها هيك نسكبها مشان العجين ما يضل فيها اي تكتلات. شوفوا كل هذا تجمع. هيرو ام كي كلورون شيكنا ونكونن 3 كيلو أرد استخدام بكن، وحر كيلو أرد ونيف كيلو روندو خوزة، ونكونن بر بكن ونكونن هندك بكن حسب عددي وموضوع. هاي الثالثة. ولادي بيحبوا المعمول لهيك عم بعمل كمية كبيرة. شوفوا كمية التكتلات اللي طلعت، لو ما نخلناها كانت هيك ما طلعت مزبوطة. فهلا راح اسخن السمنة كيلو ونص مع الزبدة، وبعدين بنسكبها فوق الطحين. هاي العلبة تقريبا كيلو، هي كيلو سمنة، والزبدة راح احط نص كيلو، يعني كيلو ونص مخلوطين سوا. فهلا راح دوب الزبدة. نحتاج قالبين، كل قالب 200 غرام، فبصيروا 400، بصيروا 500 غرام، يعني نص كيلو. وهي كيلو بصير كيلو ونص. راح فضي الزبدة هون بالطنجرة لحتى نذوبها مثل ما قلنا. كل قالب عندنا 200 غرام، ونص قالب ثاني بصيروا 500 غرام، يعني نص كيلو. اي زبدة متوفرة عندكم، طبعا فيكم تستخدموا زبدة لورباك، بتصير طعمة أدسم وأطيب. هاي الزبدة راح احطها على النار. ما بدنا اياها تكون سخنة، بس انه دافية طرية يعني. نحركها شوي لحتى كل الانواع الزبدة تنخلط سوا. انا حطيت الزبدة العادية والزبدة اللي بنكهة القشطة، اكيد راح تطلع اطيب هيك. هلا دابت المعنا زبدة، لسه في تكتلات كمان، بس يدوبوا هدول فورا بنطفيها، ما بنتركها سخنة يعني. هلا راح نفضي الزبدة والسمنة. هاي هي الزبدة.
السمنة مثل ما قلت هي من قبل دايبة، ما بتحتاج تسخين. هلا فضينا العلبة على الكامل، نخلط شوي شوي. نسينا المعلقة، هيك نفركها كلها لحتى كل الطحين يلاقي بعضه. شوفوا كيف صارت. هيك بنعمل لحتى كل الطحين ينخلط مع الزبدة والسمنة. هذا هو القوام، لازم نعمل هيك، بس نعجنها هيك ما تتفكك كتير، هيك شوي. تمام، هيك تكون ما تفرط. فهلا راح نعمل السوائل. نحتاج 3 كاسات حليب، يفضل يكون بارد او بدرجة حرارة الغرفة. انا راح استخدم اكواب معيارية، فيكم تستخدموا اي كوب، بس تقريبا يكون 250 مل. هاي ثاني كاسة، هاي الثالثة. اكيد ما ننسى الخميرة، خميرة الخبز مو البيكنج باودر، هاي احسن. كل كيلو بيحتاج نص معلقة صغيرة، بس انا بحكم رح اعمل 3 كيلو فبحتاج ظرف كامل تقريبا 11 جرام. وبنحتاج كمان 3 كاسات سكر، نفس الكاسة اللي استخدمناها مشان قياس الحليب. هاي كاسة، هاي الثانية، هاي الثالثة. شو تشكي؟ كلور. نيجي مثلا تنجك بوفرك كلور حاسك. هلا بنخلط لبين ما يذوب السكر. هلا بعد ما ذوبنا السكر هون راح احط نص معلقة محلى، هيك كمية صغيرة بس للنكهة، و3 معالق ماء زهر. خليها 4. ماء زهر لازم تكون كميتها أكتر من ماء الورد. 4 ماء زهر، 3 ماء ورد. ورشة ملح ما تنسوها مشان تعادل توازن النكهات، هيك رشة صغيرة. وبنخلط. فهلا نعملها كلها بمستوى واحد لحتى نسكب فيها السوائل. رح نسكب تدريجيا لحتى نشوف، لانه كل نوع عجين بتحتاج سوائل شكل.
شوي شوي تدريجيا. هلا عجلنا مزبوط، بس شوفوا لسه محتاج سوائل كمان، فبنضيف كله. وبنعجن. هلا اول ما تحطوا كل كمية السوائل بتحسوها انه كتير طرية وراح تخرب، بس مع العجن بتزبط. ما في اطرى من هيك عجين. شوفوا. وهلا بنحطها بطاسة ومدخلها للبراد ساعة كاملة، لازم تستريح. شايفين العجين كيف؟ يعني ما راح تلاقوا أطرى من هيك. فهلا راح نحطها هون، ندخلها البراد لمدة ساعة. جربوا هاي الطريقة، أنا متأكدة راح تعجبكم أكيد. هيك بدون ما نغلفها بنحطها بالبراد. هاي الثانية. ولازم وقت نشتغل فيها تكون باردة، تضل باردة يعني، لهيك أنا قسمتها للاثنين. هلا بندخلها على البراد. نتركها ساعة، ما تنسوا. إيليا مقص. هون عنا عجينة تمر سادة بدون نواة، راح نفضيها هون. هلا هاي العجينة بتكون جاهزة، ما بتحتاج شي، بس فيكم تضيفوا نكهات اللي بتحبوها. أما التمر العادي اللي فيه النواة بتشيلوا نواة وبتعجنوها منيح وبتضيفوا لها شوية سمنة. التمر كل واحد نص كيلو، جبنا علبتين يعني كيلو تمر. راح احط معلقتين قرفة، معلقتين كتير صغار. وشو بنحتاج؟ هيل مطحون شوي، يعني نص معلقة صغيرة. وشو راح نعجن هلا؟ راح نعجن مظبوط لحتى القرفة والهيل تنخلط سوا مظبوط. شكلها هذا النوع قاسي. إذا طلعت قاسية مثل هاي ضيفوا معلقة أو معلقتين سمنة قاسية، رح نحتاج سمنة. شوفوا هي قاسية، فإجباري بنحتاج سمنة لحتى نعمل طابات نحشيها. فراح أضيف أول شي بنحط معلقة واحدة وبنعجن.
شوفوا هلا ضفت بس معلقة واحدة سمنة، صارت طرية ومظبوطة 100%. شوفوا نعملها هيك كرات، طبعا حجم اصغر، هي كبيرة جاهزة لحتى نحشيها. هلا بنعمل طابات صغيرة هيك تقريبا. مو تشيري. هذه نفس تشيري هنقدر نخليها فوانينا. عايز كيف اخي؟ رلي أقلتت. هلا جهزت الحشوة التمر. شو بدنا نعمل؟ رح نجهز الصواني كرمال الفرن. إلي يا مامي مقص. اوكي. هذا المقص. ويت. والمدورة لازم نعمل هيك، نطفيها ومنقيس. لازم هاي الزاوية تكون بالوسط الصينية هيك. بدك كمان شوي هيك منقيس، فمنقصهم. رح نحتاج كل الصواني لأنه الكمية اللي عملتها كتير كبيرة، فكل شي صواني عنا طلعناهم. هلا بننتقل للمرحلة الأصعب. يلا Lulin bei vorrei coloro c'è che io a zona ma bolo Lulin oggi coloro che perché sta Grana. It's heavy. Better. Okay, good job. Thank you, Mom. Oh. The girl. Boo. أنا رح استخدم هذا قالب الطويل شوي للمعمول المحشي، وهذا شوي رقيق فرح استخدمه للسادة. ولازم العجين تضل باردة، يعني تاخذوا هلا كمية منه وتحطوا الباقي بالبراد إلهي ما عم تسكت. شوفوا العجين كيف صاير
ما في أطرى من هيك، وكتير سهل لحتى نشتغل فيه كتير. مام ده بعدي ترى بس خلف. نو مامي نو. هلا بنجرب وحدة. اجي زانم ايجي. نعملها هيك ومنحط وحدة ونسكر، نحطها شو بالقالب، نكبس عليها منيح لحتى تاخد الرسمة. يلا هيك. لا شعبابو عارف. وهي هي. من شوي وصل محمود من الشغل، خلص شغله واجا يساعدني هلا. يسلم ايديك. الله يسلمك، لازم ساعدك، ما فيش حال نتركك لوحدك حتى لو كان الشغل كتير. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. انتو شفتوا انا عملت العجينة قسمين، هاي وحدة والتانية خلصتها قبل ما يجي محمود. فهذا قسم التاني حطينا لهم بس حبل بركة لأنه بدون حشوة. هاي القسم الأول كان بحشوة فرجيتكم من قبل، وهي بدون حشوة سادة بس فيها حبة بركة، نوع من التغيير شوي. أمي كمان اليوم سهرانة معنا ما نامت. بس نخلص الكمية كلها بعدها بنشغل الفرن لحتى فورا نخلص، هيك أحسن. كيف العجينة طرية؟ غير شكل العجينة، ما شفت أطرى من هيك عجينة، أحسن من هيك عجينة. يعني كشيف أنت بتفتخر فينا ولا لا؟ طبعا طبعا، معقولة ما أفتخر فيك. يعني ظابطة 100%. طيب تنصح المتابعين إنه يجربوا هاي الوصفة؟ طبعا أنصحكم تجربوها، فيكم تعملوا كذا حشوة يعني. إيه الحشوة حسب الذوق، يعني كيف ما بدكم كذا فيكم نوع حشوة تحشوها. فيكم تعملوا. شايفين هاي اللي خلصتها قبل؟ أول شي هاي المحشية عجوة، محشية تمر. هدول السادة ولسه محمود عم يكمل. هلا منشغل الفرن، ومثل ما شايفين الساعة 4 الصبح لسه ما خلصنا لأنه كنت متأخرة وبلشت. هلا رح شغل الفرن بس تسخن لازم ندخلها. النار لازم تكون شغالة من فوق لحتى ما تخرب الرسمة، والنار قوية بدها شوي. بعدها بعد ما تحمر الوش منطفي فوق منشغل تحت لحتى تستوي على المظبوط. هلا شغلت الفرن صار سخن، راح احط اول وجبة هي هاي. وما تنسوا النار لازم تكون من فوق. هلا منطفي تحت بس النار من فوق شغالة. شوفوا أول ما الرسمة تثبت هلا بتاخد لون فوق، فورا منوطي نار ومنشغل من تحت. هلا أول وجبة صارت جاهزة. يا ريت فيكم تشموا الريحة. هلا فرجيكم من تحت، شوفوا كلها مستوية على المظبوط. بدها أول 5 دقايق من فوق النار عالية
تقريبا على درجة حرارة 200. ومن تحت بعد ما تاخد وش ولون مشان الرسمة ما تخرب، فمن تحت بدها 160 ل 170. من تحت كمان الوقت بدها شي 10 دقايق، من فوق 5 دقايق بكفي، او فيكن تراقبوا. هلا هاي الوجبة الثانية الكبيرة اللي محشية تمر، فرح شغل النار من فوق وعلي النار مشان شو الرسمة ما تخرب. ما تعلوا النار كتير كمان يعني مشان ما تحترق. هاي الوجبة ما بعرف اي وحدة، صاروا كتار. بقي هدول الاثنين، في وحدة هلا بالفرن، وهدول اخر صينيتين، اخر وجبة. وصار الصبح الساعة 5 الصبح. بتعرفوا لانه عم بشتغل بالمونتاج وولاد صغار وهيك، فلازم كل شغلي يكون بالليل. هدول صاروا جاهزين. بين عنا اخر وجبة جوا. هدول حاطينهم هون بالصواني مشان يبردوا بسرعة. تعالوا شرفونا، خلينا نشوف برا كيف صار الجو على هذا الصباح. ايه شو هالجو غير شكل. شايفين الاجواء غير شكل. الصبح بكير لازم نطلع لنا شي رحلة، ما هيك؟ قول ان شاء الله. ان شاء الله. عم نطلع لنا شي رحلة، شي هيك 5 الصبح، نجرب شي رحلة صباحية. هلا مثل ما شايفين قد ايه الساعة رولينا؟ 5 و10 دقايق. رح نطلع شي رحلة ولا لا؟ امتى؟ بعد ما ننام شهر. لازم ننام بكير مشان نفيق بكير. أنا برأيي لازم تدوية، ما هيك؟ شوفوا دقيقة. شايفين؟ هشة ولا لا؟ بص عليها. هالشي طريقة لازم تدوية. نعطيك إياه. طبعا جربوه ما راح تندموا. هاي الوصفة سهلة. شوفوا هشاشته فورا بتفرط، كتير طيبة. من تحت مستوية مظبوط. شكرا كثير لك رولينا، كثر خيرك فعلا. يعني شو بدي اقول لك، ما بعرف يعني كلمات تعجز عن الوصف. الامور اللي انت سويتيها اليوم طلعوا قد ايه؟ 225 حبة؟ تقريبا يعني 3 كيلو طحين. يعني كيلو قد ايه عم ياخذ؟ عم ياخذ كيلو 75 حبة. ممتاز. أهم شي عجبتك دقتها شلون؟ ممتاز. هي سخنة أنا دقتها يعني دقت حبة يعني طلعت ممتازة كثير جدا. هلا بردت مع الشاي، مع كاس الشاي، أو فيكم تاكلوها مع الحليب يعني ما في أي مشكلة. مثل ما قلت لكم جربوها وإن شاء الله ما رح تندموا، لأنه الوصفة ناجحة 100%.
ونشوفكم بخير بغير فيديو. باي باي. باي.